واش انت راضيه؟ Donc انت ما راضياش، alors كان خصك تخدمي. كان مور الميت خساره. انت راضية دابا؟ على وحده زعاره ولد باسل. دخلت في واحد السن المراهقه، تبدلت تقريبا 160 درجه. السلام عليكم الخوت، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد و vlog جديد ان شاء الله. Vlog شوية بلاتي واحد الدقيقة الخوت. المهم vlog جديد. هذا الفيديو هذا صراحة ما عرفت انا واش نفرح ولا نبكي ولا نتقلق ولا نتطعن ولا نمرض ولا ما عرفت. المهم مشيت جبت ال bulletin بعدا ديال يحيى. يحيى ها هو، هادي ال bulletin ديالو ها هي. اللي ما فرقوا les bulletins وعطاو علقوا السادس. السادس، عارفين السادس؟ هذه ديال يحيى. ما عرفتش واش كتبان لكم السميه، فين كاينه السميه؟ ها هي، ها هي السميه، ها هي السميه، ها هو يحيى جاب في الدورة الثانية ها هي 8.29، وفي المعدل العام 8.06، حيت في الدورة الأولى جاب 7.83. المهم هذه ال bulletin ديال يحيى. ال bulletin ديال يحيى الصراحة ما عنديش فيها مشكل، نقول لكم علاش، حيت هو déjà ال niveau ديالو هو هذا، كيجيب 7 8 7 8، ما عنديش فيه المشكل. المشكل فين كاين؟ المشكل كاين الخوت الغزالة ديال جواهر، الغزالة ديال جواهر. هانتوما شفتوها؟ علقوا اليوم السادس. مشيت شفت la note، نقول لكم شحال جابت. جابت موحد ديال الدورة الثانية جابت فيه 8.21. موحد ديال الدورة الثانية جابت فيه 8.21. Alors هبطات في ال niveau. انتي عجباتك؟ واش عجباتك la note؟ علاش جبتي ديك la note؟ ما عرفتش، راجعت. راجعتي. هي الا جينا نهضروا المراجعة اللي رجعت ما رجعتش شي مراجعه من غير الخدمة اللي خدموا معاهم في l'école. خدموا خدمة معاهم واعرة، داروا لهم واحد الدعم خطير. انا بصراحة بنتي تلهات بالتليفون، انا السبب، باها السبب ماشي انا، باها السبب. تلهات بالمكياج في الدار، باها السبب. ملي كنوض نغوت انا كيقول لي بعدي منا باقا صغيرة. انا دابا جيت ما ضربتها ما حتى شي حاجة، غير جيت قلت ليها جواهر علقوا لكم وراك جبتي دابا في الموحد. دابا كنهضر على القسم موحد، باقي ما عطيتكمش la note مجموعة. قلت لها جبتي في الموحد 8.21، بقات كتبكي. Donc هي ما راضياش هذيك la note ديالها، حيت كنتي كتجيبي 9 وكتجي انت la première وليتي جايبه 8.21. ما تقولوش لي لا 8 نقطة زوينة وهذه، انا متفقه معاكم، انا متفقه معاكم. يحيى انا كنقول لكم نقطة زوينة، حيت هو déjà ديك la note اللي كيجيبنا اللي بدا، هي ما تقبلاتهاش وتهبط واحد ال niveau، هبط واحد الهبطه صاروخيه. ياكم total ديال هاد الشيء تجمعات الدورة الاولى مع الدورة الثانية، القسم ديال الدورة الاولى مع القسم ديال الدورة الثانية، الموحد ديال الدورة الاولى مع الدورة الثانية، تجمع كلشي عطاها 8.75 مع 76. انا غنحطها لكم، انا غنحط شتي حتى 9 ما كايناش. هي كطرطق بالبكا، ها شفتوها هي كطرطق بالبكا. شي البكا مور الميت خسارة. انت راضية دابا على 8؟ اشنو؟ بتسعود. بغيتي 9؟ بغات 9. اللي كيبغي 9 كيخدم على راسو. هذيك الخدمة كانت غير كافيه، هذيك خدمة غير كافيه لانها باش تجيب ديك النقطة. نعم يحيى، ها ال bulletin ديالك. هاي شحال جبت؟ جبتي 8.29. صح. المهم هي normalement هاد الموحد هذا كيبقى normalement هاد la note كتافيشا، زعما كتبقى كتنوطا في داك الملف ال orange، كتبقى عندك ديال السادس ديال التاسعة ديال الباك كتنوطا في داك الملف ال orange. Donc انتي في واحد ال niveau كنتي طالع، انا ما زيرتك في الحفاظه، انا ما عصبتك، ما قهرتك، ما قهرتها، ما زيرتها، ما غوتت عليها، ما ستريسيتها، ما حتى شي حاجة، تقت فيها، عطيتها الثقة، عطيت الاولوية ليحيى حيت الصغير باقي بادي، كيف ما كنت عاطيها هي الاولوية في الاول وفي الثاني وفي الثالث وفي الرابع. يحيى بدا CP زعما تقت فيها، ولات كتعرف كدير التمارين ديالها les recherches، كتدخل كتحفظ، صافي تقت فيها مليار في المية. راجعت معاها الليلة ديال الموحد، ولكن باش دير هاد الصدمة. المهم انا ما قلت شي حاجة، هذاك كيبقى المسار ديالها، المسار الدراسي كيبقى ديالها. ها هي واش نتيا راضية؟ donc انت ما راضياش، alors كان خصك تخدمي. زعما عيطت له قلتها له، قال لي من موراها عيط قال لي والله تسطات وتفقس، زعما la note ماشي ديالها. راه ما تقولوش ليا هذيك note زوينة، اي انا نقول لكم note زوينة، ولكن بالنسبة لها هي راه طاحت واحد الطيحه خايبة، هبطت واحد الطيحه ما خايبة شوية. انا نبغيها تبقى زعما في نفس ال niveau، même niveau، باش ملي تكبر ان شاء الله تدخل شي école مزيانه، تقرا شي هندسة، شي حاجة كبيرة، ماشي طيح. حنا يلا دابا بادين، وباش نهضروا مباشرة، داخله في سن المراهقة، خاصها تزير، خاصها تفراني في شي حوايج، خاص يكون شوية الزيار، خاص تكون المراقبة. انا هادشي ما نقبلوش من هنا لقدام، يعني هادشي باش ما نبقاوش غاديين فيه في الهاوية، خاص يكون شوية ديال الزيار. انا خدت مع راسي غادي يكون واحد شوية ديال الزيار، غتكون واحد شوية ديال ال système غيتبدل شوية، غادي تكون شي امور غتبدل شوية، التليفون غيتحيد، غادي تكون واحد الصرامه عادي، غير تكون واحد الصرامه شوية في النطاق ديال المدرسة، في النطاق ديال الاسلوب، في النطاق ديال الترابي، واحد شوية غيتبدل. ما عرفت، قولوا لي واش انا غلطه ولا ماشي غلطه. انا كنحس براسي انا logique، ما درت حتى شي حاجة، انا ما عايرتها، ما غوتها، ما ضربتها، ما حتى شي حاجة، خليتها هي سمعت la note بقات كتبكي. هادشي اللي كاين الخوت. زعما حتى هو راه ما عجبوش الحال، تقلق. من اللي غادي يجي راه غادي، انا باقا ما دخلتش من الدار، باقا ما دخل من المدرسة، باقا ما دخلتش، اقسم بالله باقا عرقانه، تفقست وتستعنت وصافي. هادشي اللي كاين، حيت ماشي ال niveau ديالها. كون كان ال niveau ديالها راه ما عنديش مشكل، كان ال niveau ديالها ما dépasse 7، حيت الانسان غادي كيزيد لقدام، ماشي غادي كيرجع باللور. ياك كان ال niveau ديالها 7 من من البداية ديالها ما كاينش المشكل. ما عرفتش. المهم قولوا لي رايكم، واش انا كنخربق، واش انا حمقى كنخربق، واش نخليها تبقى غادو كتنزل في المستوى؟ كانت كتجيب 9 فاصلة كبيرة، ولات غادو كتنزل المستوى 8 فاصلة صغيرة. واش نخليها غير كتهبط ما نهضر ما حتى شي حاجة؟ قولوا لي واش شنو، واش انا كنخربق، واش انا حمقى؟ المهم انا دايرة بحال هكا، انا عقليتي دايرة بحال هكا، انا كنطلق اللعب، ولكن من المسائل ديال القراية شوية صارمة، هادشي اللي عطاني الله وصافي. المهم الخوت، انا بقى فيا الحال، ماشي حيت la note ما زويناش، ولكن بقى فيا الحال على caractère ديال جواهر تبدل. دخلت في واحد السن ديال المراهقة، تبدلت تقريبا 160 درجه، ياك بقى لها 10 حتى 20 درجه وتولي 180 درجه، تبدلات. النقطة زوينة، ولكن التراجع ما كاين. alors انا داك التراجع ما بغيتوش، داك التراجع انا ما بغيتوش، حيت البنت ال niveau ديالها ماشي ديال داك الشيء، ديك النقطة زوينة، ولكن كاين تراجع، داك التراجع انا ما بغيتوش. انا كنعاود نشرحها لكم، اللي غيقول لي هدى نقطة زوينة ما ديروش البنت، انا درت لها حتى شي حاجة، البنت ما عجبتش النقطة براسها، حيت هي عارفه راسها كيفاش كانت كتجيب وشنو ولات كتجيب. المهم الخوت، هيا جواهر شوفوا عينيها منفوخين بالبكا. شنو غتقولي للمشاهدين؟ ديوها في قرايتكم. صافي. شنو؟ صافي. شدك البكي عاوتاني؟ راهو مزيان. صافي صافي جواهر، حيت عرفت راسها ماشي المستوى ديالها هذاك، المهم بكات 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 بكات، وفي الاخر خلات نعسات وصافي، وخرجات وقالت لي ماما انا مبقيتش باغا التليفون، مبقيتش باغا المكياج، صافي انا غنديها في قرايتي، انا غلطت، انا قلت لها ماشي مشكل، المهم عرفتي راسك درتي غلط، عرفتي راسك تهاونتي، عرفتي راسك صافي مزيان. الانسان ملي كيعترف براسو، غلط وعرف الغلط ديالو، اذا غنشوفوا دابا تصحيح الغلط ياك مستقبلا ان شاء الله. العام الجاي عندها ال collège، جوهر ان شاء الله طلع الاعدادي، هاد القزيبونيه غطلع الاعدادي، والاعدادي كبرات، دازت من مرحلة الابتدائية للمرحلة الاعدادية ياك جواهر. قرايه. اش دابا طلع قصير؟ انا راه كنت sciences، قلت لها انت دازت لك تبزي في ال maths جيبي لي، ما فهمتيش جيبي لي نشرحو لك. ال sciences كذلك، ال physique كذلك، les matières اللي انا كنعرف ليهم تجيب لي انا نخدم معاها. والمراجعه ما نديرهاش اصلا، المراجعة فيها الدراري مخلطين بس مخلطين، ما كتكونش قرايه. انا في نظري كتجيني غير التفليه والبساله وهذا. اللهم انا في الدار نخدم معاها، ما فهمتش شي حاجة ندخل جوجل نقلب وهذا. العرب اج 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 اخويا اج، زعرب قيلي ما مطعون، طاح لي ال tension. شنو بغيتي هادي؟ زعرب طاح لي ال tension اليوم، باقي غتهزي التليفون؟ لا. لا. انا خديت كل شيء. قول لينا صافي، بالصحة والراحه. ودي دابا. واش حدايا هكا كي غنديرو للتليفون؟ انا خصنا عاد كلينا نقولوا الحمد لله، نعمر كرشنا. غنحيد اخويا ال charge حنايا. قول لنا كي جاتك النقطة ديال بنتك؟ هو داكشي اللي كنا باغيين ماشي هو هذاك، وعلى اي حال الحمد لله، على اي حال الحمد لله. المهم داكشي. هو ماشي داكشي اللي كنا باغيين حنا، لا، غير ال niveau ديالها. حيت لا، حتى المتمنيات ديالنا الصراحة هي هذه. حيت هو normalement الانسان كيجتهد. عطا الله والسوق هو هذا. الانسان كيجتهد، هنا كنتهاون، داكشي علاش هنا دابا ان شاء الله كنتهاون. حنا راه هضرنا مع الاساس، الامور غتصلح، وشنو اللي خاصو دابا غيولي يكون، شنو ما غيكونش، حتى l'âge ديالها باش نسدو هاد الثغرة. هاد المرحلة ديال الجاية شوية حساسة هذا هو اللي وهادي. كاين. اش طريف اختي جوار لحظه. يا اختي يا اختي، ويلي عمرتي بالسكر، ويلي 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 ويلي. لا زعما ما عنديش في الحلاوه، انا راه ما عنديش وحده عز العرب والباسل انا ويا اختي ما لا، كتهدوا عز هكا. العرب هذا. انا راه ما عنديش من الحلاوة والله، ما عنديش مع هاد الشيء ديال الخربق زربق. المهم هادشي اللي كاين كجواهره. والله القسم من تحية tension النار كله. اللي مرقينا كله طيح tension، ما تقبلش ديك la note. والله القسم. راه ما تقولوش لا، ما تضغطوش على البنت ولا هذه، راه البنت تراجعات حيت انسان كيجتهد، هي ما اجتهدتش، هي تراجعات. ياك جواهر، عارفه راسك. والمهم نتمناو الخير ان شاء الله. وراه قبيلة وهي كتبكي، نعسات كتبكي وفاقت بقات كتبكي تبكي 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 تبكي. ايوا هادشي اللي كان. ما خويا السيدي يحيى. ما مصورش ني الدنيا. با لا هو شي نتيجه، شحال جبت؟ 8، مزيان. انا عندي صدد المين صافي. هو جا المين مع المين، جا البي مع البي، جا الطرومبيه مع الطرومبيه، جا البنتوس مع البنتوس. وسي عز العرب دير ليهم الخاطر، يطلع عليه المين، يطلع عليه البنتوس، يطلع عليه الطرومبيه. وعلى بالنسبة للناس اللي كيقولوا لي هدى حيدي اللحيه، القنبوله القنبوله، لا، بالنسبة ديك القنبوله عز العرب جابها ولكن ما عطاش لحيه، خبيناها تنهبطوا شي نهار للبحر نفرقوها كاملين، ما تكون ليلة عاشوره ولا هادي نهبطوا نلعبوا شويه. اما جاب لي غير داك المين الصغيور، هذاك الصغيور اللي قديت هكا، ما بعد ديك اللي طرطقت انا في الدار، هذيك غير توما، هذيك ما كتشعل لا عافية ولا والو، كتسمع غير هذيك كدير الصوت طق، كدير طق، ما كدير لا تشاش لا حتى شي حاجه، كتسمعي طق. هادشي اللي كان الخوت. المهم الله ينجح الجميع ونتمناو الخير ان شاء الله للجميع. وجوار ان شاء الله نشوفوها في les notes اللي كانت كتجيب من قبل وترجع ياك ال niveau ديالها، ياك ياك. وهذه الامنية ديالنا. ايوا يلا الخوت، السلام عليكم. صراحة حنا كنتقاتلوا على وليداتنا، surtout كيكون الانسان عنده واحد ال niveau ديال القراية وكيتهاون، هذا كيكون مشكل. فهمتوا؟ انا هضرت على اساس ال niveau، ماشي هضرت على اساس انا بغيتها تقاتل باش تجيب ديك النقطه، لا، هذيك la note اللي كتجيب normalement ديالها. وهادشي اللي كاين الخوت، والسلام عليكم. j'aime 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 les commentaires، كونوا زوينين وفنين.